باش تجي خدمتكم مرتوبه والزينة مرتوبه. عندكم شوية نصائح. اول حاجة البنات، ال pâte à sucre تحب هكا نعجنوها شوي، ما تكثروش. ثاني حاجة، كي نبداو نعجنو نبداو بالبيضه ثم الحمراء ثم الكحله. الكحله نردوا بالنا منها على خاطر تصبغ، وما نكثروش من شاي البنات باش بعد ما تجيكمش بيضة وتضطروا تنظفوا فيها. الكعبات اللي نتحصلوا عليها لازم نخبيهم في sachet باش ما يبسوش، ونردوا بالنا نحطوهم في الفريجيدير. الخدمة لازم تكون مرتوبه باش النتيجة تكون باهيه. باش تجي خدمتكم مرتوبه والزينة مرتوبه، عندكم شوية نصائح. اول حاجة البنات، ال pâte à sucre تحب هكا نعجنوها شوي، ما تكثروش. ثاني حاجة، كي نبداو نعجنو نبداو بالبيضه ثم الحمراء ثم الكحله. الكحله نردوا بالنا منها على خاطر تصبغ، وما نكثروش من شاي البنات باش بعد ما تجيكمش بيضة وتضطروا تنظفوا فيها.